من 20 سنة مثل هاليوم ب 25 أيار 2000 خرج الجيش الإسرائيلي من جنوب لبنان بعد 22 سنة احتلال. وكل سنة نتذكر بلبنان بعيد رسمي تحرير الجنوب. وبالنسبة لبعض الأشخاص الحرب اللبنانية يلي بلشت حسب الذاكرة الجماعية ب 13 نيسان 75 تخلص مع تحرير الجنوب ب 25 أيار. بس بالنسبة لغير عالم الحرب اللبنانية خلصت قبل 2000 أو بعد 2000. فقبل ما نجرب نحدد سوا امتى خلصت الحرب اللبنانية، خلينا نرجع على التعريف الأكاديمي لمعنى الحرب. الحرب هي صراع مسلح بين مجموعات 2 أو أكثر منظمين وعندهم هدف. وهذا الهدف هدف كل مجموعة بيكون السلام بس بشروطها. بلبنان منلاحظ انه في كذا نوع مجموعات شاركت بالحرب. بالاول منشوف انه في اطراف الشعب حاربوا ضد بعض، مثل القوات اللبنانية والاشتراكية بحرب الجبل بال 1983 1984، او مثل حزب الله وحركة امل باواخر الثمانينات. كمان منلاقي انه الجيش اللبناني حارب مجموعات من الشعب، مثل بال 84 وال6 شباط الشهير، او مثل بال 89 مع حرب التحرير. منلاقي ايضا انه الجيش اللبناني حارب بعضه، مثل بال 90 بين الجيش تحت قيادة ميشيل عون والجيش تحت قيادة إميل لحود. فمنشوف انه كل المعايير لحرب أهلية كانوا موجودين بالحرب اللبنانية، لأنه أكاديميا حرب أهلية هي حرب داخلية بقلب حدود بلد بين أطراف مختلفة من السكان، والصراع بيكون أو بين أطراف من الجيش أو بين الجيش والشعب أو بين أطراف الشعب، وبيكونوا محاربين غير محترفين. هلا بنفس الوقت فينا نشوف انه لبنان عايش كمان بوقتها حروب تقليدية. الحرب التقليدية هي أكاديميا حرب معلنة بين دول عبر حدود أو بقلب حدود بلد واحد إذا دولة احتلت الثانية، والصراع بيكون بين جيشين محترفين، وأوقات بيتدخل جيش غير محترف تيدعم جيش بلده. بلبنان من ميلة في مجموعات لبنانية حاربت الجيش الإسرائيلي ومحاربين غير محترفين يلي كانوا يدعموه بالجنوب، خاصة بين 78 وال 2000. من ميلة تانية مجموعات لبنانية حاربت الجيش السوري ومحاربين غير محترفين اللي كانوا يدعموه، خاصة القوات اللبنانية بعد شباط 78. منشوف كمان انه الجيش اللبناني حارب الجيش السوري كمان، خاصة بين ال 89 وال 90. في كمان عامل ما لازم ننسيه وهو استثنائي بلبنان: المحاربين الفلسطينيين اللي كانوا بلبنان هن لاجئين بلبنان وسكان لبنان. فلازم نعتبر انه الحرب بينهم وبين اسرائيل من الاراضي اللبنانيه هي حرب بين لبنان واسرائيل، او لازم نعتبر انه الحرب بينهم وبين اطراف لبنانيه مثل القوات اللبنانيه او حركه امل هي حرب اهليه او هي حرب بين دولتين. فينا كمان نزيد عوامل اخرى بتاثر على تعريف الاحداث، مثل المعارك بين الجيش السوري والجيش الاسرائيلي على ارض لبنان او بجوه، خاصه وقت حصار زحله. هول المعارك بين دولتين أجنبية على الأراضي اللبنانية كيف تنصنف؟ فينا نفكر كمان بتأثير المحاربين جايين من غير دول مثل فرنسا، ليبيا، إيران، باكستان، اليابان. بس حرب لبنان شو هي؟ تقليدية؟ أهلية؟ شيء آخر؟ باختصار فينا نقول إنه حرب لبنان منه حرب، بس صراع مسلح معقد مع عوامل داخلية وعوامل خارجية، وهي مجموعات كذا حرب بنفس الوقت أو ورا بعض. فبرأيكم فينا نحدد تاريخ آخر الحرب اللبنانية؟ اعطوني رأيكم بالكومنت بوكس تحت الفيديو، وإذا عندكم أي سؤال عن هالموضوع أو موضوع آخر فيكم تحكوني دغري على يوتيوب، فيسبوك أو إنستغرام.